بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرا منه النهارده ارسله الاخ عبد الرحمن الشرقاوي، ربنا يحفظه ويبارك فيه. لو انت عندك اعتراف خطير حابب ان احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معانا عن طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرا منه النهارده مرجع قرينا منه قبل كده كتير، وهو مرجع خطير وأكاديمي وتاريخي ممتاز فيما يخص دراسة العهد الجديد، مرجع كاثوليكي دليل إلى العهد الجديد لستيفان شربنتين. في الصفحة رقم 55 بيتكلم عن نص العهد الجديد، وبيقول كلام في غاية الأهمية. لطالما أقلقنا هذا السؤال، سؤال بيسبب القلق للمسيحيين: ترى هل نحن أمام النص الأصلي للأناجيل أو للعهد الجديد؟ على ما يعتمد النص الذي يحتويه كتابنا المقدس. يعني السؤال ده مقلق. أنت بتفتح العهد الجديد، بتفتح الأناجيل، بتقرأ فيهم، ترى هل نحن أمام النص الأصلي للأناجيل أو للعهد الجديد؟ النص اللي احنا بنقراه ده هو النص اللي اتكتب في الأصل في البداية. طبعا خلي بالك انت ما تعرفش أصلا مين اللي كتب، مشاكل فوق مشاكل. المهم السؤال هنا: على ما يعتمد النص الذي يحتويه كتابنا المقدس. يعني ايه كتابنا المقدس؟ شوف انت ماسك انهي نسخة من الكتاب المقدس واسأل نفسك النص ده جه منين، لان الفان دايك نصه جه من مكان، والعربية المشتركة نصه جه من مكان، واليسوعية وغيره. فهنا في الآخر بيجاوب على الجزء الأولاني، بيقول إيه؟ ترى هل نحن أمام النص الأصلي للأناجيل أو للعهد الجديد؟ في الواقع لا نملك نصا أصليا من العهد الأول. طبعا المسيحيين هنا بيحبوا يدافعوا عن ان فكرة ان احنا ضيعنا الاصول مش امر غريب، اصل ده حاصل في كل الكتابات القديمة. احنا كمسلمين بنقول ان لا، ده مش حاصل بالنسبة للمسلمين، لان اصل القرآن الكريم انه بل هو ايات بينات في صدور الذين اوتوا العلم، وانه قرآن يقرأ. الله عز وجل يقول في سورة الإسراء: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. يعني هو في الأصل كتاب يقرأ على الناس بشكل شفهي على مكث، يعني على مهل وتريث عشان يسمعوه كويس. أيضا في سورة القيامة الله عز وجل يقول عن القرآن: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان بيقرأ عليه القرآن: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه، إن علينا جمعه وقرآنه في صدره فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. يعني لما سيدنا جبريل يقرأ عليك اقرأ زيه، ثم إن علينا بيانه. يعني القرآن اللي اتقرأ عليك ده الله عز وجل هيفهمه لك. ففكرة ان النصوص الأصلية للكتابات القديمة دائما تضيع، فمش مشكلة لما الكتاب المقدس يضيع، ده كلام فاضي. في فرق ما بين كتابات عادية والكتاب المقدس، وبعدين في عندنا كتابات منقوشة على الحجر أو غيرها من آلاف السنين ما زالت محفوظة، فاشمعنى كتاب المقدس ما يتحفظش؟ المهم، طب احنا على ما يعتمد النص الذي يحتويه كتابنا المقدس إذا النص الأصلي من العهد الأول مش موجود ما بين ايدينا؟ بدأ في الصفحة رقم 56 يقول لك على ايه؟ الازمنة المهمة التي يرتقي اليها نقل نص العهد الجديد. نشوف النص ده وصل لنا ازاي. وعايزك تاخد بالك من نقطة في غاية الأهمية، إن هو بيبتدي يعني الأزمنة المهمة التي يرقى إليها نقل نص العهد الجديد إلى القرن الرابع. في عندك الأصل المفروض إنه اتكتب في القرن الأول ميلادي، من الأصل للقرن الرابع. دي مرحلة زمنية مهمة جدا فيما يخص نقل نص العهد الجديد. قال لك إيه؟ لقد بدأ القلق منذ أواخر القرن الثاني حول الاختلافات بين المخطوطات. المسيحيين عندهم نسخ من الأسفار المقدسة، بيعملوا منها نسخ جديدة، بيستخدموا
أدوات بدائية كتابية وبيرجعوا لنساخ تتفاوت مهارتهم في النسخ، فكانت النسخ الجديدة تطلع مختلفة عن القديمة، سواء بسبب أخطاء عفوية غير مقصودة أو بتحريفات مقصودة زي ما شرحنا قبل كده. فبسبب أخطاء أثناء عملية النسخ، يعني تحريف سواء مقصود أو غير مقصود، بدأت تظهر الاختلافات ما بين المخطوطات منذ أواخر القرن الثاني، والمسيحيين قلقانين بخصوص الاختلافات ما بين المخطوطات. هنا قاعد يتكلم لك شوية بقى عن كل مكان، والنقطة دي اتكلمنا عنها بالتفصيل اللي هي العائلات النصية، ان كان في اماكن جغرافية معينة بيتم فيها نسخ العهد الجديد بشكل احترافي ما، وبسبب ظروف معينة في كل منطقة جغرافية بدأ يظهر شكل مميز لنص العهد الجديد. ففي عندنا 4 عائلات نصية رئيسية: النص السكندري أقدمهم وأفضلهم، وبعدين في عندك النص القيصري والنص الغربي، والنص الغربي طلع منه النص البيزنطي. هو بيشرح في الليلة دي شوية. المهم يعني في الآخر بيقول هنا إيه: ولقد بقي لنا من هذه الحقبة اللي هي لغاية القرن الرابع بردي ريلاندز، او اللي هي بردية راينالدز، جون رايلاندز ولا رينالدز ولا ايا كان، قصقوصة صغيرة بعض اسطر من انجيل يوحنا، وبردي بوديمر الثاني، برديات بوديمر وتشستر بيتي نحو سنة 200 ميلادية، يتضمن كذا كذا، وهناك 3 مخطوطات كذا تشستر بيتي تتضمن كذا. ففي عندنا مخطوطات برديات قصائص كده اجزاء شوية حلوة. يعني ده الحال ده ايه؟ ده لغاية القرن الرابع معظمه برديات، وبرديات غير مكتملة وعددهم قليل. وبعدين قال لك بقى انه وتمت ترجمة النص اليوناني الى اللاتينية والى السريانية والقبطية. يعني في الفترة دي بدأت تظهر ترجمات العهد الجديد القديمة اللي اهمهم اللاتيني والسرياني والقبطي. طب من القرن الرابع الى القرن السادس قال لك بقى إلى هذه الحقبة تعود المخطوطات الكبرى الكاملة للعهد الجديد، وهي المكتوبة على الرق جلود الحيوان: المخطوطة الفاتيكانية منتصف القرن الرابع، المخطوطة السينائية منتصف القرن الرابع، المخطوطة السكندرية بداية القرن الخامس، المخطوطة الأفرامية القرن الخامس، المخطوطة بيزا القرن الخامس. لا يتضمن سوى الأناجيل وأعمال الرسل، وهو يعتبر أفضل شاهد للنص الغربي. ويتم جرد جديد كذا كذا اللي هو النص البيزنطي، لكنه يعتبر عادة أقل جودة مما سبقه، وهذا الجرد هو الذي فرض نفسه كنسخة عامة أو مسكونية لجميع الكنائس الناطقة باللغة اليونانية. خلي بالك النقطة دي مهمة جدا. احنا قلنا عندنا نص سكندري ونص قيصري بتاع قيصرية فلسطين، ونص غربي بتاع كنائس فرنسا وإيطاليا، ومن النص الغربي طلع النص البيزنطي. في بداية القرن الخامس في بيزنطية طلع النص البيزنطي. النص البيزنطي ده يعتبر أقل جودة مما سبقه، وخصوصا النص السكندري. خلي بالك احنا بنتكلم عن نص غربي أقل جودة. الأقل جودة ده إيه اللي حصل له؟ هو اللي فرض نفسه كنسخة عامة أو مسكونية لجميع الكنائس الناطقة باللغة اليونانية. تخيل إن النص الأقل جودة هو اللي بقى نص مسكوني لجميع الكنائس الناطقة باللغة اليونانية. أمر في غاية العجب. طب وإيه كمان؟ قال لك والله بالقرن الخامس إلى عصر النهضة نسخ في أديرة، وعصر النهضة القرن الخامس للقرن السادس عشر عهد الطباعة. هنا النقطة دي مهمة. بيقول إيه؟ في واحد اسمه إيرازموس، نشر إيرازموس نصا مستعملا. يعني ايه نصا مستعملا؟ اللي هو النص يعني اللي متاخد من البيزنطي الأقل جودة ده. فعام 1516 وضعوا انطلاقا من 6 مخطوطات فقط، مخطوطات جودتها في غاية السوء. وجاء الطباع روبرت ستيفانوس راجع نسخة إيرازموس وأعاد طباعتها. وبعدين جه واحد اسمه ثيودور بيزا راجع نسخة ستيفانوس وأعاد طباعتها. ونسخة ثيودور بيزا هي اللي جت في الآخر واتقال عنها إنه النص المقبول، تكستس ريسبتس، المستعمل حتى أواخر القرن التاسع عشر. يعني في عندنا نص بيزنطي، نص قليل الجودة. دي مجموعة مخطوطات
جه واحد اسمه إيرازموس نقى 6 مخطوطات من الأقل جودة دول وعمل نص وطبعه. فجي واحد اسمه روبرت ستيفانوس أعاد طباعته مع مراجعة. وبعدين واحد اسمه ثيودور بيزا أعاد طباعة نسخة ستيفانوس مع مراجعة. نسخة ثيودور بيزا دي هي اللي اتقال عنها إنها تكستس ريسبتس، حاجة اسمها النص المستلم. النص المستلم ده كان هو نص العهد الجديد حتى أواخر القرن ال19. طيب من أواسط القرن ال19 والله بدأوا يكتشفوا مخطوطات النص السكندري. في سنة كذا اكتشف العالم قسطنطين فون شندورف المخطوطة السينائية في جبل سيناء، ونشر المخطوطة الفاتيكان، ونشر المخطوطة أو هو اللي نشره، ما علينا. وهذان المخطوطان مع مخطوطة بيزا هم اللذان يشكلان قاعدة النص الحالي لكتابنا المقدس. وبعدين في الآخر بيقول لك إيه؟ الاختلافات ما بين المخطوطات ثانوية وغير رئيسية، وقلنا إن الكلام ده تقديري بشري. هنا بيقول لك بشكل عجيب: ويمكننا أن نثق بالنسخ التي بين أيدينا حتى من دون أن نملك النص الأول والأصلي. حتى من دون أن نملك النص الأول الأصلي، أنت حر. يمكننا بناء على إيه؟ الموضوع كبير، خلي بالك. أنا جبت الاقتباس ده ليه؟ لأنه بيبين بشكل مختصر تاريخ انتقال النص. أول حقبة لغاية القرن الرابع مجموعة قليلة جدا من البرديات اللي ما فيهاش نص كامل للعهد الجديد. تاني حقبة من القرن الرابع للسادس المخطوطات اللي مكتوبة على الرق اللي فيها نسخ كاملة للعهد الجديد، زي المخطوطة السينائية، أقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد. وبعدين بقى مخطوطات تانية بس ظهر بقى النص البيزنطي اللي فيما بعد هو اللي فرض نفسه على كل الكنائس اللي بتتكلم باللغة اليونانية. وبعدين في العصور الوسطى جه إيرازموس عمل نسخة كتاب مقدس هي اللي في الآخر سادت العالم كله، اللي يعتبر من نصها اتعمل ترجمة الفان دايك من نص قليل الجودة واعتمد على 6 مخطوطات فقط. حال الكتاب وتاريخه في غاية السوء. بعدين في الآخر قال لك والله لما اكتشفنا المخطوطة السينائية والمخطوطة الفاتيكانية، وأنا عامل فيديو مخصوص بتكلم فيه عن قصة اكتشاف المخطوطة السينائية، اكتشفوها في سلة زبالة، سلة مهملات، ويقول لك والله هي دي المخطوطات اللي بتشكل قاعدة النص الحالي لكتابنا المقدس. وفي الآخر يمكننا أن نثق بالنسخ التي بين أيدينا حتى من دون أن نملك النص الأول الأصلي. انت حر. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.